السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ نتمنى ان شاء الله يا ربي تكونوا بخير وعلى خير. اول حاجه قبل ما نبدا معكم بغيت نقول لكم شكرا لكل وحده خدات من وقتها وسولات فيا، سواء في لي كومونتير سواء في الانستغرام. كنت يوميا كنتوصل بالعديد ديال الرسائل من عندكم كتسولوني ياك لاباس، مالكي غبرتي، ياك ما مريضه، بحكم كان ان اخر فيديو حطيت لكم كنت قلت لكم عيانه فيه ديك الساعه شويه في رمضان. صافي الاكثر كيسحابهم واش سبب الغياب ديالي هو المرض ديالي. البنات ما كنتش انا بغيت نجي وندير فيديو نقول لكم غادي نسد القناه وغادي نمشي نغبر ومن بعد نعاود نرجع، لا انا كونتر هاد النوع ديال لي فيديو. الوقت اللي حسيت راسي انني عييت من اليوتيوب بحكم داكشي اللي كان واقع في اليوتيوب، صراحه راه تكونوا عارفين اليوتيوب للاسف خدا منحى اخر. الناس عمتهم الفلوس ولاو مستعدين يديروا اي حاجه باش غير يطلعوا المشاهدات. صراحه صافي عييت، ما بقاش كيشرفني انني نحط فيديوهات في اليوتيوب، ما بقاش. المهم حسيت راسي ديك الوقيته ساتوري، ما عرفتش، تلفت وفي نفس الوقت عييت، ما عرفتش القرار الصحيح اللي كنت غادي نتاخد في ديك اللحظه. خفت نحبس ونرجع ندم، خفت نكمل وندم. داكشي علاش قلت غادي ندير بوز، ما غاديش نقول لكم والو حتى نفكر مزيان ونعرف شنو غادي ندير. كنت غنكمل، راني غادي نرجع، غادي نقول لكم انا غادي نكمل وغادي ندير لي فيديو ديالي ونقول لكم سبب الغياب ديالي. كنت غادي نحبس فاش نتخذ القرار انني نحبس في مره، كنت غادي نجي نقولها لكم وكنت غنسد لاشين ديالي. داكشي علاش راكم كتشوفوا لي فيديو خليتهم، ما درتهم لا بريفي، ما سوبريميتهم ما والو، خليتهم وخليت لاشين كما هي. خديت الوقت ديالي دابا راه مده 3 شهور هادي، ارتحيت من الستريس ديال التصوير ديال المونتاج ديال، مع العلم انني في لا بيريود ديال الكونفينمون وحتى في رمضان. في رمضان كنت صورت لكم جوج ديال لي فيديو وما درتش لهم المونتاج، راه باقيين دابا كيسمعوا لكم عندي في البيسي، خليت هذاك الشيء كما هو. وكانوا عندي دي فيديو كنت قلتها لكم صورتهم قبل الكونفينمون، سورتو واحد الفيديو هذاك مهم جدا، وهذاك نقدر نحطو لكم خصوصا الناس اللي عندهم وليداتهم كيحتاجوا تقويم النطق. كنت درتو مع واحد لوختوفونيست يسرى عبيد، راها معروفه هنا في اكادير، وهكا عطات للناس افكار على امتى غادي يخصهم التدخل ديال لوختو. المهم بزاف د النصائح فيه، فيديو مهم بزاف. هذاك نقدر نحطو لكم ان شاء الله. المهم هذا كان هو السبب ديال الغياب ديالي. الحمد لله ما كان لا مرض لا والو. كي قلت لكم كنت غير محتاجه ناخذ وقيته ونفكر ونعرف المصير ديال القناه، ولكن من بعد من نهار ارتحيت والدماغ خوا. كيف كيقولوا لي بزاف ديال البنات كل واحد تيمثل نفسه، هذاك الشيء علاش قررت نرجع نكمل في هذا في الطريق اللي انا ديجا شاده. يعني كل واحد يدير اللي عجبو. انا قناتي كيف ما بدات نقيه ان شاء الله غادي تكمل نقيه. نهار اللي صافي غنحس راسي ما قداش مازال نعطي، ما غاديش نفيد بوالو، ديك الساعه هو اللي هذاك النهار ان شاء الله هو اللي غادي نحبس، لان كنتمنى قناتي تبقى ديما في الطريق اللي شاده. المهم فيديو اليوم ان شاء الله، سمحوا لي واخا كانت المقدمه طويله، ولكن ضروري ما نبرر سبب الغياب ديالي. ان شاء الله فيديو اليوم غادي نبارطاجي معكم المشتريات ديالي اللي درت مؤخرا، بحكم انني كنت مسافره في مدينه كازا، وعاد جينا البارح، جينا مع ديك المجيه ديال الزربه، مع القرار اللي اتخذت الحكومه. ما شدينا الطريق البارح حتى لشي 8:30 هذيك ولا 9، والحمد لله سلكنا. ما غاديش نقول لكم كانت الطريق 100% خاويه، ولكن الحمد لله كانت. مهم دزنا، ما كانت حتى البياج، واخا كان عندنا جواز كانت البياج شويه مبلوكيه، ولكن كتوقفي ديك 5 دقائق في البياج. عاوتاني فين لقينا لومبوتياج في الدخله ديال اكادير، تما فين كانت الروينه ديال بصح، لا في الدخله عند الجندارم ولا في الدخله عند البوليس. ملي كتوصلوا للدراكه تما كاينه الروينه ديال بصح، بحكم كاينين الكاميوات وهذا الطريق مسدوده، مرونه تما اكثر. نقدر نقول لكم دخلت اكادير مرونه اكثر من مراكش وفي طريق كازا. وواحد القضيه وستاسيونات في كازا الروينه
ما لقينا فين نديرو فين نديرو المازوت في ستاسيون غيب لا اله الا الله. كاع لي ستاسيون مبلوكين، حيت الناس غير سمعوا القرار ما كاين غير طيح على طوموبيلتك وديماري شد لوطوروط. ولكن الحمد لله الناس مساكن كاينين اللي تكرفصوا، كاينين الناس اللي وحلوا، كاينين الناس اللي تعرضوا لي زاكسيدون، كاينين الناس اللي شعلت ليهم الطوموبيل فيها العافيه بحكم السخونيه، كاينين الناس اللي تكريساو. كنشوفوا بزاف الفيديوهات سواء في الانستغرام ولا في اليوتيوب، راه لا حول ولا قوه الا بالله. الناس اللي ماتوا الله يرحمهم واللي وصلوا لديارهم سالمين غالمين على سلامتهم، وكنطلبوا ربي يدير لنا تا ولد الخير، لان هاد الشيء هاد الوباء ما عرفناش فين غادي يزيد مازال. المهم نرجعوا لموضوعنا البنات. انا هنايا غادي نبدا غير نهز ونبارطاجي معكم حيت كاينه الروينه حدايا. المهم صراحه تلاقيت لي سولد في كازا، كاين لي سولد، مشيت لايكيا حتى هي تلاقيت فيها لي سولد، واخا ما كانتش السلعه كثيره من الحمد لله، حيت كان انا راجلي مشى قبل مني بسيمانه، كان عنده واحد الغرض يقضي في كازا وكان جاب لي نيت دي موبل هذا وما لقاش السلعه، ولكن ملي مشيت انا تلاقيت شويه بعدا بارابور لكي مشى هو. اول حاجه كنت خديت في ايكيا هما هادو لي بري صراحه ما عقلتش ما رخاصين بزاف، هادو الغونجمون ديال لي تيغوار ديال المجوره ديال الكوزينه. خديت واحد كبير، الساعه ملي جيت نديرو دابا في المجر جاني كبير وشديتو قطعتو. المهم تنوريه لكم هذاك ديجا حطيتو، وخديت هاد جوج هادو خديتهم هادو، قلت اونكا او ما جانيش هذاك كاع ندير هادو، مي كي قلت لكم قطعتو وخدم ليا هادو غنديرهم في بلايص اخرين. هادو خديت منهم جوج، وهذاك الكبير خديت منه واحد. هادي خديتها في بيم، ها هي البنات غتبان لكم هنايا. هادي نورمالمون المملحات عجبتني ساهله، يعني غتشدوا العجينه ديالكم هتايطاليوها وغير غتطبعوا بهادو، ها هما كيجيو بحال هكا، شفتوا غير غتطبعوا غيعطيكم هذا الشكل هذا على شكل طولي، لا ما تحتاجوا لا تقطعوا لا حتى حاجه. هادو كيجيكم في بيم، الثمن ديالو يمكن كان غير شي 20 درهم ولا شي حاجه بحال هكا. خديت هاد البلاطو اولا هاد الصينيه هادي دوغي معروفه هادي ديال ايكيا، صراحه ما لقيتش هذا لا فاكتور باش نوريكم لي بخي، هذا ما عقلتش على لو بخي ديالو، كان شي 120 يمكن شي حاجه بحال هكا. خديت هاد الرولوات هادو البنات راه ديجا بارطاجيتهم معكم دايرهم في البلاكارات ديال الكوزينه، هادو 4 اللي لقيت فقط في ايكيا جمعتهم وجبتهم. هذا لو بخي ديالو صراحه رخيص ونصحكم بها البنات، هذا داير شي 45 ولا ما عرفت 48 درهم الرولو. انا كيجي لي بلاكار واحد حيت انا دايره البلاكارات لتحت، داير ليا في الطبقه الفوقانيه والتحتانيه رولو واحد، ما عرفتش شحال فيه بالضبط. المهم زوينين عرفتي صحاح، وفيهم بلاصه اللي ملسه وبلاصه اللي حرشه باش ما كيبقاوش يزلقوا المعان، وصحيح كي قلت لكم ما كيتقطعش. الحوايج نقول لكم البنات الاستواي كيكي والديفاكتو ديالها كاع ديال لا علاقه، لان قبل ما نمشي لكازا كنت جبت فيهم دوره، وديجا هاد القضيه راه قلتها البنات في الانستغرام، حنا غير ضحكوا علينا كما العاده، الشياطه هي اللي كتشينا هنايا وصافي، لا من ناحيه لي سولد لا من ناحيه لي زارتيكل، ما عندنا هنايا والو. المهم هذا السروال ديال بنتي خديتو لي هادشي كان نورمالمون 199، خديتو برومو 139، تيجي بحال هكا كيجي سامبل، وهنايا في الرجلين فيه هاد الهديبات وفيه سنيسله من الشنب، وعاوتاني جين اخر كحل، هذا ما فيهش التيكي ما عرفتش شحال البخي ديالو، حتى هذا كيجي سامبل، هذا حتى هو ديال بنتي الكبيره. غنحاول نفك حدايا هنايا هو الاول. هادو تقاشر عاديين، هادو كانوا برومو 24 درهم. المهم انا هنايا هذا الفيديو غادي نحاول نبارطاجي معكم فيه كلشي، كاين معن وكاينين حوايج، كاين عاوتاني هذا بودي هذا في الاستواي كيكي حتى هو، هذا اصلا لو بري ديالو كان 59 درهم. وكاين عاوتاني هذا تيشيرت حتى هو 59 درهم، كيجي هكا سامبل، ديما هادو بنتي الكبيره. كاين عاوتاني هذا السروال ديال التشين كان 199 حتى هو خديتو برومو 129 لبنتي، حتى هو كيجي سامبل، وفيه هنايا اللي فيه هاد اللعيبات هكا بحال التشريك، هما ما مشريينش حيت في ليكول ما تيخلوهمش يلبسوا سراول بحال هكا. كاينه عاوتاني هاد لا شوميز هادي
هذه حتى هي كانت في النوفيل كوليكسيون، كتجي هكا فلوري سون مونش، كتجي بسطيفه حتى لتحت، وكتلقاو فيها هاد العقده هادي. هادي البري ديالها كانت 99 درهم. كاين هنايا هذا نقلب باش نقلبو معكم، كيجي بحال هكا، كيجيو الكميمات شويه طايحين في الكتاف، وفيه هاد البغوطيل هادي هنايا، وكتجي فيها هاد الاناناس. المهم ديال الصيف تلبسي مع سروال جين وتخرجي صافي. هذا كان برومو خديتو ب 69 درهم. هذا خديتو لبنتي الصغيره في زارا حتى هو كان سولدي. كيجي هنايا في الكتاف فيه هاد لي بلي، وكيجي الكمام بومبي من الكتاف، وهنايا في التحت كتجي فيهم مجموعين. هنايا فيها هاد البلي وفيها واحد الصديفه هنايا، وكيجي سامبل. هذا حتى هو هذا في زارا سولدي ب 49 درهم. دات بنتي الصغيره. بنتي عاود الكبيره خديت لها هاد الجين هذا في الكري، حتى هو كيجي بحال هكا، فيه هنايا بحال التشراك، وفي التحت فيه هكا بحال الهديبات. هذا حتى هو كان سولدي ب 149 درهم. صراحه الجينات لا ديال إلسي ويكيكي ولا دي فاكتو، انا لا ديالي لا ديال بناتي صراحه كيصدقوا ليا زوينين. كاين هاد التريكو هذا في زارا، هذا حتى هو كيجي هكا سامبل. هنايا في الكمام كيجيو شويه بومبي في الفوق، وفيه دي بلي. هذا كان حتى هو سولدي ب 89 درهم في زارا باش خديناه. هذا ديال بنتي الصغيره ليغين في البيض، كانت ب 89. نفس هذاك التيشيرت اللي وريتكم قبيله خديتو حتى لبنتي الصغيره، زوين. كيجي فيه هذا الستيل هذا ديال الدونتيل هنايا في صالطو، شفتو كي دايره كما ملاصقين منه. كيجي هكا كيتلبس عريض. عاوتاني يجي هذا زارا، كيجي هكا، هذا كيتلبس كروب توب قصير، لي مونش عاديين، وهنايا كيجي مجموع. هذا حتى هو كان سولدي ب 49 درهم. زارا صراحه دايرين لي سولد، ولكن الروينه انا ما كنعرفش نقلب في ديك الروينه. عرفتي اشياء مال البنات راه اش نقول لكم الجوطيه. كندخل كنشوف انا الناس كيهزوا لي زارتيكل زوينين، فين كيلقاوهم الله اعلم. انا كنبدا ندور كيبان لي داكشي الروينه، كنخرج ما كنعرفش نتقدا وسط الروينه. هذا الجين ديالي هذا خديته في البيض سامبل. صراحه ما لو بري ديالو ما عرفتش، لان ديجا لبستو ما عرفتش لو بري ديالو. 199 درهم. هذا ما كانش سولدي عقلت عليه، ولكن كيف لكم البنات التينات ديالهم واعرين. هادشي واحد الشوميز ما غاديش تبان لكم الستيل ديالها. المهم كتجي كاهو هكا، لي مونش كيجيو بومبي، وكيجيو مقبوطين هنايا في الكمام فيه هاد لاستيك هذا، والتحت كيجي فيها بحال شكل الفرافر. ما عرفتش واش تبان لكم ولا لا الستيل ديالها. هادي خديتها 219. هادي كانت في نوفيل كوليكسيون. اصلا انا صراحه البنات الصغار فاش كنلقى شي ارتيكل في السولد، لان لي غران طاي لي غران طاي كيطيروا، يعني تنضطر كنقول لا لقيت انا غير ناخذ، فين ما لقيت ماشي مشكل. هادي حتى هي إلسي وايكيكي ديال بنتي، كتجي هكا شوميز، كيجي هادو كلوش لي مونش ديالها فيها هنا بالدونتيل، والكتيفات كيجيو طايحين، وفيها هاد السميطه هادي هكا. تجي حتى هي في اللبسه زوينه، وحتى اللوين ديالها زويون. هادي خديتها ب 129 درهم. حتى هادي شوميز بحال ديك اللي وريتكم القبيله فلوري، حتى هادي نفس الستيل سومونج، وكتجي فيها هاد العقيده هنايا. هادي حتى هي 99 درهم. فوالا هنايا جو بونس الحوايج اللي باقيين حدايا. فوالا هذا التيشيرت ما عرفتش حتى هو لو بري ديالو، كيجي سامبل وفيه ديك الوها، غالبا يكون شي 59 69، المهم ما وصلش 100 درهم. هادي غوب كاينين فيها ديال الصغار وديال الكبار. كنت خديت الكبيره لبنتي الكبيره، ولكن جاتها شويه قصيره صافي وليت رديتها. كتجي هكا زوينه فلوري، والكتيفات الكميمات كيجيو طايحين هكا.
هادي حتى هي كانت نوفيل كوليكسيون 169 درهم. بنتي الصغيره خديت لها هاد البونطالون هذا ليغين، كتجي هكا فيها هاد ديال ديزني. هذا خديته ب 99 درهم. فوالا عاوتاني ديما بنتي الصغيره خديت لها هاد السروال هذا كان صولدي يمكن لان كانت فيه التيكي ومحيده. المهم كان لو بري ديالو 119 غالبا هيكون شي 80 درهم هكاك 89. خديت لها هاد لا شوميز هكا نفس الستيل ديال اللي وريتكم ديال بنتي الكبيره، نفس الستيل كتجي هكا غيي سومونج وفيها هاد العقيده هنايا. لو بري 99. هادو كلهم دايرين لهم داك نفس الثمن. هادي بقى دي فاكتور. هادو ديال دي فاكتور، هادو كاع لا غير هادي دي فاكتور وحتى هذا دي فاكتور. المهم هادشي مخلط كاين ما بين إلسي وكيكي زاغا دي فاكتور. هادشي اللي لقيت فيه صراحه البنات. هذا ديال بنتي الصغيره كيجي هكا فيه هاد الكتبه هنايا يونيك، وكتجي لتحت في هاد اللعيبه هكا في التحت كيجي ستيل ديالو زويون. هذا كان في النوفيل كوليكسيون داير 79 درهم. ديجا لو بري تيكون طايح بلا سولد صراحه. لي بري انا كيجوني لا من ناحيه لا كاليتي ولا من ناحيه لي بري بحال شكل ديال بري مارك. اثمنه زوينين سورتو الصغار دغيا كيفوتوا الحاجه. انا بحال بناتي ما كنشريش لهم الحوايج وافيين حدو قدو، يعني اللي لبسوهم في هذا الصيف عرفت الصيف ديال العام الجاي ما غاديش يجيوهم. داكشي علاش ما كاينلاش نمشي انفيستي ونبدا نشري الحوايج بالثمن. بعدا حتى لبسوهم كيشبعوا فيهم اللبس العام الجاي كيسهل الله عاوتاني في حويجات اخرين. وفي السوق لا مشيت نشري في السوق راه نصدق واخده اكثر. بحال مثلا السروال في السوق راه ما تلقايش قل من 2400. باغ كونطخ عندهم خصوصا بنتي الصغيره كتشري لها 80 90 100 درهم. كاين عاوتاني هذا كيجي هكا في لي مونش فيه هاد الشبيكه هنايا وجايه حتى في التحت هكا فيه هاد خانسيس هكا. هذا في إلسي وكيكي داير 59 درهم. فوالا هذا تشري في السوق اكثر من 59 درهم. هادي غوب خديتها ديال بنتي حتى هي زوينه، ما عرفتش واش باين لكم التيسيو ديال الفوق. هو كيجي فيه كيجي بوانتو هكا بالدوري وكتجي مع هاد لا سانتور في الدوري، ولتحت كيجي هكا فيه هاد الشبيكه هادي بحال الشكل ديال الفوال كتجي منفوخه. هادي كانت نورمالمون 209 وكانوا داروها برومو خديتها ب 159 درهم. فوالا بحال هادو كناخذهم انا في السوق القليله 5000 حتى ل 10000، 250 حتى 500 درهم. وكتلبسوهم سيرتو الا كانت شي حفله ولا كيطلبوهم ليهم في ليكول كتلبسوها مره جوج الا كثرات صافي وكتمشي. هادو دي غوب هادو خديت فيهم بحال البنتي الكبيره والصغيره بحال صراحه زويونه. هادي كتجي في اللبسه ديالها كلاس، كتجي سميطه هكا الكتيفات طايحين هكا وهنايا فين كيخرجوا اليدين كتجي سامبل. لو بري ديالها 169 درهم. كي قلت لكم خديت لبنتي الكبيره والصغيره بحال اسمحوا لي جالسه هنايا في لا شومبر. جيتكم هاد الجلسه هكا فوق مني لولي حيت الصالون كيف ما كتعرفوا عاد جابتو ليا كنت بارطاجيتو بالحق الناس اللي متبعيني في الانستغرام. عاد جابت لي جميله العود باقي لي المضرب والطلامتو هذا ما كاينش فين نصور لكم تما وما جاتنيش نبارطاجي معكم الحوايج في الكوزينه. داكشي علاش قلت نجي لهنايا. بون نكملوا في لي زاشا. السراول هذا سقات ليا فيه بنتي لولي بوب وخديتو ليها هكا تبقاني تلبسو ليكول في السبور. هذا داير 99 درهم. سروال عادي كحل كيجي من التحت فيه هذا الهدوم هادو ما عرفتش شنو كنقول لكم. هذا ب 129 درهم ديال دي فاكتو. هذا ديال بنتي الكبيره كيجي هكا سامبل كيعجبني انا هادشي في هذا اللون. هذا كان برومو ب 129 درهم. فوالا نفس لا شوميز اللي وريتكم بنتي الصغيره خديتها لبنتي الكبيره. صراحه لي زارتيكل اللي لقيتهم بحال كيعجبني يلبسوا بحال كناخذ ليهم اللي ما لقيتش كنضطر ديك الساعه كل وحده ناخذ لها حاجه بوحدها. هذه غوب كتجي هكا
سامبل. نحاول نوري لكم فيها هنايا كتعقد هكا وكتجي بحال شكل فيها، ما عرفتش واش غتبان لكم ولا لا، كتجي كولا فيها بحال شكل الفرافر. هذه خديتها في الطاي 44 وجاتني عريضه، مي انا عجبتني هكاك. نورمالمون كانت هذه 40 تجيني فيها مزيانه، ولكن انا فضلتها تبقى عريضه باش هكا ما تفصلش ليا لا الطاي ديالي. هذه خديتها ب 349. كيعجبوني لي روب ديال ديفاكتو إلسي وايكيكي، عندي منهم صراحه كيبقاو الثوب ديالهم زوين ومباردين. خديت هذه في إلسي وايكيكي، واحد التونيك كيجي هنايا فيها هاد السنيسله هادي، كتنزل في الفصاله ديالها عاديه، ما فيها لا تقطع لا والو. ولي مونش اللي عندها دايرين هكا كيجيو حتى لهنايا، كتلقاو لي بلي وكيجيو هكا بومبي وفيهم لاستيك لتحت. هذه كانت سولدي، خديتها بلو بري ديال 159 درهم. جو بونس ساليت هنايا الحوايج. المهم انا اللي لقيت قدامي هنايا تنحاول هكا باش ندوزو. جو بونس ساليت الحوايج. المهم اللي لقيت غادي نجبد نوريه لكم. هادو دي ماسك خديتهم، هادو خديتهم في بيم جو بونس شي 12 درهم. خديت هذا ديال الكربون، هذا ديال لالويفيرا، وهذا ديال الشاي الاخضر، وهذا ديال العسل. خديتهم شي 12 درهم الواحد. انا هاد لي ماسك تيعجبوني. ومشيت لمينيسو لقيتهم دايرين 3 ب 25 درهم. خديت هاد النوع هادو، هاد ثلاثه هادو فيهم كيجي الماسك ديال الوجه كامل، وكيجي هذا اللون هذا ما عرفتش ديالاش، ديال الفيتامين او، هذا ديال الاخر ديال الفيتامين سي، وهذا ديال البي 5. قلت لكم 3 ب 25 درهم. وخديت عاوتاني ديما في مينيسو، خديت هاد ثلاثه، واحد ديال لالويفيرا، واحد ديال الخيار، وواحد ديال لافوكا. ديال هادو ديال البيم صراحه ما عمرني جربتهم، وهادو ديال مينيسو هادو زوينين وكيطلعوا رخص. 3 ب 25 درهم زعما بون افير. انا عندي ستوك كندير فيهم ستوك، وهادو غير زدتهم. مي فريمون هاد لي ماسك لي شيت ماسك وكنصايبهم من راسي. كاينين هاد لي طابي هادو خديتهم على حساب الكوزينه، كتجي هكا في الجناب، كتجي كبيره فريمون زوينه. واللي عجبني فيهم البنات نهزها ونخشيها في لاماشين، ما نتعذب معاها في الصابون ما والو. خديتها ب 99 درهم. فريمون لا كاليتي ديالها كتبان زوينه. خديت منها جوج على حساب لا كوزين. فوالا هي الثانيه إلسي وايكيكي البنات. هادو إلسي وايكيكي هم بصراحه نصاب يديروا علينا هنايا، فيها دي بون بلون زوينين. هادو جويان ديال المخد كيجيو بجوج هكا في الغوز. خديتهم لا شومبر هاد البنات. هادو ايكيا، خديت حتى في إلسي وايكيكي. هادو في ايكيا جو بونس دايرين ليهم واش 60 درهم ولا ما عرفت 69 درهم جوج، زوينين. هنايا كاينين لي سوفيتمون هادوك بيان سور ما نبارطاجيوهمش معاكم. هادو نسيت سميت المحل فاش خديتهم. يمكن كاين في تشفين سنتر، يمكن فين كاين والله ما عقلتش اكزاكت فين. بس وحلات هنايا نحاول باش نخرجها. كاينه اول حاجه هي هذا هاد المنظم هذا كتحطوا فيه كما دايرين هنايا، كتحطوا فيه الغطيان ديال الطناجر. ما عقلتش على لي بري ديالهم اللي ما كانوش واصلين 50 درهم، يكونوا شي 30 39 يمكن الا باقي كنعقل. المهم ما عقلتش هاد لا ماتيغ باش مصايبين، ما عرفتش واش تصدقوا ولا لا. مي انا اصلا غنظم فيهم في البلاكار، يعني ما غاديش يوصلهم الماء. نحاول نقطع هادي. فوالا كاين هذا عاوتاني، هذا منظم ديال المقالي. فوالا كيف ما باين هنايا في لا فوتو. سمحوا لي جاتني ابل كي قلت لكم كاين هذا المنظم هذا ديال المقالي. هذا كيهز 4. صراحه هذا ندمت لي ما جبتش منه جوج. المهم قلت انا غير تنجرب ان شاء الله، ولا تيسرت الامور ومشى بنادم لكازا راه يقضي الغرض عاوتاني قريب الحال. هادو خديتهم في المعارف. غادي نجيب شي مقص. جيبي لي بنتي مقص عافاك، حطيتو غير ليا ونسيتو.
اخا غادي نخليهم حتى نعاود نبارطاجيهم معكم. هادو خديتهم في كوان دو شي، هاد الطويجنات هكا كيجيو صغيورين فريمون تيجيو زوينين حلوين. هادو البري ديالهم جو بونس شي 18 درهم هكاك، ما موصلينش 20 درهم. ما عقلت الصراحه على لو بري، مي غالبا هذاك هو الثمن. هادو خديت فيهم جوج في الابيض، انا نحاول باش نوريكم. خديت نورمالمون جوج في الابيض وواحد في النوار، هي ها هو كيجيو زوينين. عطا الله ما تحطوا فيهم، حلوين صغيورين. خديت كي قلت لكم غير 3 حيت حاولت صراحه ما نشريش الماعن، راه حتى في الطوموبيل جينا متقلين بزاف. كاينين هادو كي قلت لكم شريت جوج في البيض وواحد في الكحل، يمكن فوالا جوج في البيض. خديت هذا خديته في 1055، خديته على حساب لا شومبر ديال البنات. فوالا كيجي بحال هكا، على حساب يحطوا فيه لي زاكسسوار ديالهم. كتجي هكا مشيشه، وفيها هنايا هاد لي باط ديالها، ها هو باين هنايا جو بونس في الكارطونه مزيان. كاينين عاوتاني هادو هاد الطويرات هادو زويونين. هذاك كي قلت لكم هذاك الديكور خديته في 1055. هذا خديته في كوان دو شين، كتجي هكا شوفي فيها العسل. عطا الله ما ديروا فيهم مليحه بزار، المهم عطا الله هادشي الصغير عطا الله ما ديروا فيه. عجبني الستيل ديالهم حنينين. هادو 20 درهم، عقلت على لو بري ديالهم. هادو لي سوبلا هادو خديتهم في ايكيا. لي سوبلا ما لقيتهمش في ايكيا، هادو غير واقيلا في شي واحد كنخداهم وعاود نرجعهم. لقيتهم لقيت فيهم 4 هما نيت اللي خديتهم اللي كنت محتاجه، زوينين عجبوني. هادو ديال الثوم لو بري ديالهم يمكن شي علين 50 درهم الوحده باش دايرين. هنايا جو بونس ايكيا هذا غير لي ستيرين مع كان خصنا البامبوش وخديتو وما بقيتش لقيتو. هو تخبى ليا تحت واحد الموبل الطوموبيل، كان طاح من الساشيه في الكفر وبقى هكاك. صدقت ما داكشي علاش خديتو كاع ما استعملتوش، ما نتقلش به من تما. غنطلع هادي حدايا. خديت هاد البو هذا، خديت جوج ايكيا. هادو عقلت على لو بري ديالهم دايرين 5 دراهم ونص. المهم انايا كنحط الروينه ديالي هنايا. خديت هادو نحاول نحلها، هادو من ايكيا، هاد لي فوق بوجي هكا في الدوغي، عجبوني الستيل ديالهم تيجيو زوينين. خديت منهم 3 كانوا دايرين شي 30 درهم يمكن، ولا ما عقلتش على لو بري. المهم انا كنعقل على هادو كانوا رخاص. 3 اللي خديت منهم. هادو خديتهم في بيل، هادي هذيك القطعه ديال لاباط اللي كتخليها كتجي بحال الشريطات. هي هادو كانوا في بيم، ديما كنقول ناخذها لقيتها في بيم، قلت انا ناخذها حيت فين ما خرجت نجيب داكشي د الحلوه كنساهم. تلاقيت هادو هاد لي بيك هادو عجبوني، د البلاستيك هكا فيهم طويرات في اللوينات خديتهم. خديت هاد العلاقات هادو ديال ايكيا معروفين، هادو دايرين شي 45 درهم 49 درهم هكاك. هادو حتى هما حيت انا عندي كبار نحاول نحلها. المهم مع كاينه وحده وحده ما. هادو ديال فين كدير البرودوي ديال الميناج. عندي انا ما عندي كبار، تلقيت هادو في بيم خديت منهم جوج. هادو باش كتحركوا العصير، هادو ديال ايكيا. عندي ديجا في الدوغي، وخديت هادو في لارجونتي كتجي الباكي فيها 4. هادو كاين دايرين شي 45 49 درهم هكاك. خديت واحد الموبل في ايكيا حتى نركبو ونوريه لكم، كاين ديمونطي مجموع في الكرتونه. وخديت ليه هادو ديالهم، درت البيض والغوز خلطت في اللوينات. هذا واحد سميتو خديته في جيمو، كانوا دايرين برومو زوينه، كانوا دايرين الا خديتو جوج ديال الصبابط ولا لي زيسبال، المهم في لي شوسور كيعطيوك 3 فابور.
خديت هذا ما عقدتش على لي بخي حيت حيدت الكراتين ما عنديش لي سباس. كيجي هكا هنايا بحال الدان وكيجي هنايا فيه هاد الجلد هكا خديتو في هاد البوردو. نتلقى الاخر ونعاود نوريه لكم. بس هادو لي زيسبا هادي ديال بنتي ديفاكتو، هادو ديفاكتو كتجي دايره بحال هكا. هادو اللي خارجين دابا في النوار. لي زيسبا اللي تلبسو راه ما بارطاجيتهمش. هادي كانت برومو نورمالمون دايره 449 داروا ليها 199 درهم. القريعه البنات خدينا كاين واحد السيد كيتقدى عنده راجلي بزاف، خدينا عنده لي زيسبا ديال اديداس. خديت انا وحده غير ما بغيتش نوريه لكم دابا مرسخه. ملي مشينا لا ميزون ديال اديداس سولنا عليها قال لنا هادي مازال كاع ما دخلاتش، وبصح انا كنت شفتها في السيت مازال ما دخلاتش للمغرب ودايره 1000 شي 1400 وشي حاجه. خديناها في القريعه ب 400 درهم 800 درهم يا ربي. كان قال لنا 900 درهم وخديناها غير ب 800 درهم. خديت صراحه البنات اديداس ولقيناهم في لا ميزون دايرين 800 درهم وخديناهم حنايا غير ب 400 500 درهم. المهم صراحه كانت لا جيب وراه بري البنات، راه الصبر ديالها بري راه باينه. نرجعوا عاوتاني للجيمو. خديت هاد لي بوتين هادو كيجيو هكا طالون، كيجيو هنايا جلد وهنايا عاوتاني تيجيو بحال هكا ومفتوحين من هنا. عجبني الستيل ديالهم. هذا كيجي نوار. عرفتي البنات راه شي نهار نصور لكم بلاصه لي شوسور ديالي حيت انا بحال هادشي ديال لي طالون هذا ما كنديرهمش في البلاكار، دايره لهم لي زيطاجير عندي في هذا في جهه الدريسين في لاشومبر. في المعرفه البنات خديت هادو كانوا دايرين لهم برومو ب 15 درهم. خديت جوج شكل. خديت هاد الشكل هكا كتجي هاد النقشه بحال هكا، وخديت هاد الشكل هكا جوج من كل شكل كي قلت لكم. فوالا كانوا 15 درهم. هادو كاينين حتى في بشكل السميه ديالهم. هادو بلاش طراج كاين معروفين هما كيبيعوا بلاستيك، كاينين حتى في اكادير. المهم نخلي هاد الكرتونه هي الاخرى. كاينين دي زيسبا خديتهم في ستخادي باردون زوينين البنات. هما كيجيو بحال هكا، كيجي الجلد ديالهم هكا بحال فيه تجي موتيف وكتجي هاد السنيسله جنب وهما فيهم سيور. هادو كانوا برومو في ستخادي. خديت حتى في الابيض. كنشوف البخي واش انا اللي تالفه. فوالا 200 درهم باش خديتهم. كتجي البيضه دايره بحال هكا حتى هي وفيها هاد السنيسله نفس الشكل. غير خديتهم مختلفين 200 درهم باش خديتهم. راه كنقولها لكم ديما فاش كنسافروا هكا كازا ولا مراكش كنحاولوا ناخذوا داكشي اللي خصنا في خطره، حيت عارفين اكادير ما غنلقاوش فين نشريو شي حاجه. الا كاع جابتها بالضروره بغيتي تمشي لشي بلاصه وخصك شي حاجه راه ما تلقايش باش تيباني صراحه الله. المهم جيمو عاوتاني حيت قلت لكم دايرين ديك القضيه ديال لوفر ديال جوج والثالث فابور. خديت هذا هكا كيجي هكا طالون عريض كيجي شويه غون في القدام وغالو فيه هاد السميطه هنايا. شوف عاوتاني بيم كتعرفوني انا فين ما مشيت كندير ستوك. خديت ستوك ديال هذا. المهم غادي نجبد غير حاجه من سميتو. خديت هذا تيشكرو بزاف ملي ما عمرني جربتو. خديت فيه غير واحد ديال 3 كيلو غضحكوا عليا انا راه مضروبه على بيم تقول خاصني اللي تقر. هادو حتى هما هاد مستر بي اللي كناخد فيه ستور. هذا حتى هو ديغريسون بيلداد حتى هو زوين كناخدو كتير. هاد ابي سي هذا ديجا باقي عندي زدت فيه غير واحد هاد الخضره. هاد لي طورشون هادو واعرين كنمسحو بهم حتى الزاج كيخلي الزاج نقي حتى هما زدت منهم باقيين ديجا عندي مسدودين. وهادو ما كيتصداوش حتى هما كناخدهم ديما في بيم. هادشي اللي خديت في بيم وكيعجبوني عندهم. هادو زالت بريتزل هادو عزاز عليا كناخدهم كتار. خديتهم انايا كتار هما وهادو كيعجبوني في بيم. كاين هنا غير جي بسكوي داكشي اللي كنت نورمالمون واخداه على حساب الطريق.
كلا هو فيه شي حاجه كيعجبني عندهم حتى واحد البسكوي بحال الكعك زوين. هذا حتى هو زوين. وهذا سمحوا لي على التخشيش حتى هذا عندهم زوين. هذا كنلقى عند اللي كيجيبوا داكشي د برا كيكون تقريبا بحال فوالا. نوريكم هادي حتى هي خديتها في المعارف. راه مع بين رد هادشي بلاصتو قلت نصور معكم. هاد ردو سمحوا لي غيجيكم شويه الفيديو طويل، مي كلكم في الانستغرام كتقول لي عافاك بارطاجي معنا شنو شريتي باش ناخذوا هكا فكره شنو كاين. نشوف هادي ما عرفتش ديال الفا 55 ولا ديال المعارف هادي. فوالا بونبونيير هادي خديتها ب 120 درهم باش خديتها. هادي خديتها على حساب الكابسول ديال القهوه. دابا طاح ليا تما كاينه كنتفكر كنهضر معكم وكنتفكر وحده خديتها في الفا 55. بون رجعوا لي صاك. هذا خديته في الدو. قلت لكم انا النوار مضروبه عليه. هذا كان برومو خديته ب 400 درهم برومو. كيجي صراحه هكا فيه هاد اللعيبه هنايا والداخل كيجي هكا محلول ما فيهش السلسله لداخل. خديته في لا ماشي الدو هذا كول ايت سبرينغ. هذا تبع نيت الالدو. فوالا خديته كي قلت لكم ب 400 درهم. ها هو اللي خديت في الدو. هذا اللي خديت في الدو ها هو كيجي هكذا. هذا اللوط ديالو فيه هذا نيت الدو. وهنايا القدام خديته في هذا النيود. هذا صراحه عجبني الشكل ديالو. كيجيو فيه هاد لي بوش هكا صغير. هذا خديته مكاينش لو بري هنايا مي جو بونس شي كان برومو. خديته يمكن شي 450 درهم باش خديته. فوالا هادشي اللي خديت في ليصال. هادو نفس الغونجمون اللي قلت لكم خديت ديال ايكلير. واخده البيض والغوز مع الروينه اللي درت هنايا حدايا. ما بقى كيبان ليا شنو كاينين. هادو لي كوطون باش كنحيدو المكياج خديتهم في مينيسو ب 25 درهم. كاينين هاد لي شيت ماسك هادو باش ملي كتصايبي لي ماسك في الدار كتستعمليهم. هذا ديال كاربون فيها 40 خديتها بشي 49 درهم. وكاينه هادي فيها هاد البيضين العاديين خديتها بهادي ب 25 درهم. كاين عاوتاني خديت لبنتي هاد المكسر هذا عادي على حساب لي روبو. هذا خديته ب 129 درهم في السي واي كيكي. هذا غير كلينكس الفا 55. خديت هاد اللعيبه هادي كتعلق هكا ديال لاغدواز فيها كويزين. فوالا خديت هادو. خديت انا هاد ستيل هذا ديال الفورشيت وهاد الموس. هذا خديت دي بلاطو كنزرب حيت الكاميرا عمرات. هاد لي بلاطو هادو خديتهم في بي كانوا دايرين ليهم 99 درهم. خديت منهم جوج. كي قلت لكم خديت هاد البلاطو هذا في بيم كيجيو هكا زوينين. ما بغيتش نوريكم ستيل ديالهم من بعد معايا واقفين بناتي تما كيبانوا فيهم. خديت منهم جوج بلو بري ديال 99 درهم. وشنو خديت عاوتاني هذا ماسك خداتو بنتي زوين ب 25 درهم. وفيه لداخل داك لو جيل كتهزيه في الكونجيلاتور. هذا الماسك النعاس. فوالا هادي اللي كنقلب عليها نوريكم. خديت هاد لي سوفير هادو كانوا برومو شي 25 درهم في الفا 55 كيجيو هما 4. خديت دي طابلو لا شومبر ديال البنات. المهم هادشي حتى نركبو غادي نوريكم كي كيجيو. ما عقلتش الصراحه على لو بري ديالهم. خديت لهم هاد 3 تشكيلات هادو هكا الشكل ديالهم زويون. وكاين هادي خديتها في الفا 55 كبنات بونبونيير كتجي فيها دو نيفو. خديتها كانت برومو شي 149 درهم. هاد البول هادي د الماسك كنبغي ندير شي ماسك كنبدا نديرو غير بشي زلافه عندي. خديت هادي في مينيسو عجبني الشكل ديالها. فيها هادو ديال باش كتعبري وفيها هاد البانسو هذا السيليكون 25 درهم. هادي شوفوا صحيت مع طفات الكاميرا عاوتاني رديت شي حاجه انا ما عقلتش شنو سميت.
وخديت هاد البلاطوات في المعارف البنات. كنت كندور كنقلب لقيتهم، قال لي واحد فيهم 600 درهم، ومشيت عند هادو انا نوريهم لكم. هاد شنو هي هادي؟ ايه جيفت. نورمالمون هادو هما اللي كيدفعوا السلعه، كاينين في المعارف، الناس كازا يعرفوهم. غنقلب لكم على كارت فيزيت ديالهم ونحط لكم النمره، تواصلوا معاهم في الواتساب. حيت سولت السيده قلت لها الا بغيتي شي حاجه، قالت لي غير صيفطي لي في الواتساب، قولي لي مثلا بغيت بلاطوات ولا هذا، نصيفط لك لي موديل. وراه كيصيفطوا لاي مدينه في المغرب، وهما نورمالمون اللي كيدفعوا لكاع لا في كازا ولا في المدن الاخرين، يعني تاخذوا الحاجه بثمن قل. قلت لكم انا هاد البلاطوات هذا الصغير وكاين الكبير، دابا نوريه لكم. شوفوا لتحت كيجيو هكا مغلفين، وهنايا ما عرفتش باين لكم الستيل ديالو، وكتجي هنا. بون البنات دي شارجات الكاميرا، انا جيت هنايا باش نصور لكم الشكل ديال البلاطو. كيجي هنايا غادي هكا، وهذا جاي من الفوق نفس الشيء، عاوتاني في الجناب كيجي الديزاين ديالو بحال هذا الشكل. هذا هو الصغير، فيه جوج، كاين الكبير والصغير. وهنايا كيف ما كيبان لكم كاينه الزاجه. المهم في الاول فاش ندور في درب عمر قلت لكم المعارف مع دايخه في لا فيديو، فاش كندور لقيتهم ب 600 درهم هادو، حيت عاد خارجين، وهما داك الصفر ديالهم داير بحال الغوز جولد. لقيتهم عند شي وحدين كانوا قالوا لي 600 درهم، وفاش مشيت عند هاد الناس هادو خلاوهم ليا ب 350 درهم. فوالا كي قلت لكم هذا هو الصغير. ها نتوما حطيت لتحت الكبير، ها هو الكبير هو هذا اللي في البلاستيك، وهذا هو الصغير. فريمون الديزاين ديالهم كيجي زوين، عجبوني. غير انا غادي نعاود نردهم للبلاستيك ديالهم ونخليهم في الكرتونه بحكم الميديتي، وهذا خفت لي يخسروا ليا. وما اصلا ما كيبوا لا غسيل لا والو، يعني تستعملوهم تمسحوهم وتردوهم الكرتونه ديالهم احسن. وهذا هو البلاطو اللي قلت لكم ديال بيم. ها نتوما شفتوا كي كيجي. حتى هاد لا ماتيغ باش مصنوع ثقيله، وهنايا كيجي كله فيه بحال هاد النقيشات هكا في الجنب. زوين، عجبني الستيل ديالو، سامبل، ما فيهش بزاف ديال لي ديتاي، وحلو هكا تحطوا فيه لي كاطو حتى الله ما ديروا فيه. صافي هنايا البنات غنسد هاد لا فيديو، باقي بغيت نخرج، عندي ما نقضي، عندي شي حاجه في الخدمه نمشي نديرها وهذا، وغدا للسوق بغيت ناخذ شي حوايج. المهم بحال والو غنصور لكم ان شاء الله فيديو ديال هاد النهار، هادشي اللي غادي نقضي اليوم ان شاء الله، حيت غادي نمشي نجيب حتى السلعه ديالي عند السيده اللي كنت ديجا بارطاجيت معكم، كتجيب سوا الحوايج وهذا من فرنسا. كدايره واحد الجروب ديال جروب واتساب، وهكا كتصيفط هكا لي فوطو وهذا، واللي بغى شي حاجه كياخذها. المهم سير كوموند، ماشي زعما كتجيب الحاجه عاد كتمشي تقضي. المهم غادي نصور لكم فيديو ابار على هذا. يلا البنات السلام عليكم، نتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر. سلامه.